ابو حمزة الملاكم على شنو امريكا بدل العز والكرامة؟ والله كودة توصلك الحصة للبيت لو ابنك اللي تعين. رحتوا لها مطافر مثل الجرذي. اي والله يعني جديات. بعدين شنو الهيلقة هاي؟ مرة مصور جو المطر، ومرة قاعد تاكل، ومرة شوفوا ابني تعين. ترى عادي عندنا حتى منظفين مال الحمامات اذا تريد، عادي منظف حمام بس عنده شرف، واقف على الساتر بس عنده شرف، امه تخبز ومعيشته بس عنده شرف، يبيع قواط ودقته الشمس بس عنده شرف. انتو امريكا شنطتكم بالله، اخذت منكم الشرف وطتكم هاي الهيلقية.